ناس بزاف قالوا لي بلال كيفاش نديروا صور بالذكاء الاصطناعي. شوفوا جماعة، ما كان لاه تعيوا رواحكم خلاص، كامل التطبيقات اللي راهم يخدموا بها صور بالذكاء الاصطناعي مدفوعة، يعني لازم عليك تخلص دراهم باش تقدر تجربها. صح مع اخوكم بلال كاين الحل، فقط دير j'aime للفيديو وتابع معايا الشرح. كاين تطبيق واحد فقط مجاني اللي هو هذا، راح تقدر من خلاله تدير صور بالذكاء. وهذا التطبيق جماعة فيه شروط، هو انك تقدر تستعمله غير مرة واحدة، من بعد راح يولي يطلب منك دراهم باش تقدر تستعمله مرة أخرى. و même الخاوة التطبيق هذا ما يمشيش في الجزائر، يسمى تسحق VPN باش يمشي لك. وانا الف خطرة وانا نجرب حتى مشالي. كي ندير VPN ندخل للتطبيق يخرج لي بدراهم، هاك نعاود ندخل للتطبيق من جديد يزيد يخرج لي بدراهم، كل خطرة كل خطرة، حتى خرجت لي علامة X لهنا نكليكي عليها باش مشالي. طريقة الاستخدام سهلة خلاص، فقط تكليكي على علامة زائد هذه، راح يقول لك لازم تخير 8 صور بالسيلفي ولا 12، وراح تكليكي OK وتستنى مدة 15 دقيقة ولا اقل وتشوف النتيجة. ونتمنى كامل تنجح معاكم، ما تنسوش فقط تخبروني اذا نجحت معاكم ولا لا.